مرحبا بك سي لطفي. بك اكثر يا عايش. سي لطفي، كي شريت الماتش اليوم، يعني التعادل بتاع من الهزيمه، يعني سيطرنا ماتش كامل وجات بونتو، يعني ضد مجرى اللعب كما صحيح، معناتها culture de la victoire، معناتها ثقافة الربح، يعني نحبوا نرسخوها في surtout معناتها جانا الربح معناتها حتى الدقائق الاخرى. mais معناتها فما حاجات باهيه معناتها في الماتش هذايا، فما des éléments معناتها اللي بداو يظهروا، فما ملاعبين معناتها حتى المدرب تاع كابر شافهم باش يطلعهم. c'est bien، معناتها هذاك علاش نخدموا، احنا نخدموا معناتها على المستقبل نتاع ال club نتاعنا، على ال pépinière نتاعنا. Les résultats c'est important، mais معناتها c'est pas le plus important. كيفاش ترى l'effectif؟ يعني من قبل كنت انت في l'espoir وتو كي رجعت مرة اخرى، كيفاش ترى l'effectif؟ كيفاش ترى l'équipe؟ يعني est-ce que كيف كيف ولا جايين حاجة زايدة على l'effectif الموجود، يعني كتكنيك يعني؟ والله ليه، فما des bons éléments، فما des bons éléments، فما une stratégie. توا مش مشكلة نتاع effectif برك، فما une stratégie نتاع l'équipe كامله، معناتها نتاع ال club كامله. On doit essayer معناتها de jouer avec comme les seniors، نحاولوا باش نطبقوا الخطة نتاع ال seniors. بالخطة هذه يلزمها ملاعبيه معينين، معناتها فما برشا حاجات تروشيك. انا قاعدين نخدموا ونحضروا وربي يوفقنا. شكون تراهم انت les éléments نجموا يعني يدعموا الفريق الاول، يعني الموجودة عندنا تو؟ لا، فما تبارك الله. déjà المدرب عيط لزوز باش يرجع الصادق، باش يرجع يعيط للرمزي مع l'attaquant de pointe. عندنا ولاد عندهم مؤهلات، باش يجي وقتهم وان شاء الله ياخذوهم ويعملوا ال plus اللي حاجتنا به. ان شاء الله، merci bien. يرحم بوك.